الحمد لله، أنت كيفك؟ أنا بخير طالما أنت بخير. تسلم. أنا بعرف إنه هالابتسامة من قلبك، حتى لو ما كانت من قلبك مقبولة منك. لطفية، أنت بهاليومين كبرتي بعيني كتير كتير، كبرتي لدرجة صرت حس حالي صغير قدامك. لا يا أبو قاسم، الرجال بيضله كبير. بس أنت طلعتي أكبر، طلعتي أقوى. بالوقت اللي أنا عم حس حالي كل مالي عم أضعف. لطفية، موقفك هاد مو ممكن انسالك إياه طول عمري. خلص أبو قاسم، أنا ما عملت شيء. بلا بلا، عملتي شيء كثير، عملتي الشيء اللي ما بتعمله مرة ثانية غيرك. مشان هيك لما قلت لك عم حس حالي صغير قدامك صدقيني. بس شو بدي ساوي لهالقلب اللي إلي؟ الولد يا لطفية، الولد آكل من قلبي، عم ينام ويقوم بين جفوني. طيب لا أبو قاسم، بس أنت بس أنت. إيه بس أنا أكثر منك، أكثر منك بكثير. أنا من شهور طويلة وأنا ما عم نام الليل، بس أنا ما عم خليك تحسي بهالشيء مشان ما تتضايقي. بس فعلا هذا اللي عم يصير معي يا لطفية. كنت ما تقلي إلا يا أم قاسم، هلا صار له فترة اسم لطفية عم يتردد على لسانك، مشان هيك أنا بصدقك. أبو قاسم، أنا وقت اللي قلت لك تجوز ما غصبتني، صح؟ مشان هيك ريح بالك، لا تحس بالذنب. أبو قاسم، أنا رح أكون مبسوطة كتير لأنك أنت رح تضل فوق راسي، رح تضل، ما هيك؟ طبعا طبعا، ليش أنا مستني عند راب رجليكي؟ أنا رح أتجوز مشان الولد، مشان الولد وبس، وما حأتجوز إلا أم ماجد لأنك أنت اخترتي لي إياه.